عند البل بتريح وطلعين معلقة. ليش ما جيت؟ ما جيت والله زعلان أنا. شو زعلت؟ أخي حلقت البكار وبكار اللي حلقتوها ما زبطت حلاقتها. إيه. ما زبط الحلاقات. إيه. أحمد ربك إن حلقنا. لا والله تصير خليتوها بدون حلاقة. أبرك ترى. إيه أبرك. وشانو اللي ما زبط فيها؟ كذا بس تبغى الصراحة. إيه. نهارة. هي زابطة بس تلوي. تلوي ولواق. يا زيرك يا محشر يا حبيبي. نروح لقى مرة ثانية. لا بيك سالم. الله يطول في عمرك ويسر أمورك. وعلى القوة أبو حشر معذبنا الليلة. يزوجك يا بدر ويسر أمورك. لا. خله يسر أمر زواج لا. الله يزوجك إن شاء الله في الجنة. يا ابو حسن بدر ترى ما بخبر الله يسعد الوجه انت من حجر لا قلبي راحت قلبي من حجر علي منك انت كذب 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 تدربيها للوحده منك كذب هي علوم اللي داولتها متوسط والثانويه انا فاثرها علي للحين نكباطها هي تنجل غمتها لكن يا الله يجلاها الله يجلا غمتها حياك الله يا ابو ربعه كيف حالك الله يصيرك مع الشخصيات الكبارية ما عاد يعني ما عاد ها وش والله الأقربون أولى بالمعروف أنت قريب صحيح ولا دعم لك أن أنا أخوه المفروض أني أنا مشهور ومنسق لك مدير أعمال يا أبو هذا هذا نسيب ولد عم ثنتين ثنتين نسيب تكون ابن عم اها يقولون هالريجي كل نسيب حتى اخو ولا تكون اخو بعد إيه. بعض الاخوان بعد كنه شفت كيف انت معي ايه معك انا دوختوني من زواجي في كنا اخو كن نسيب كن ولد عم اللي تبونه وش انت ما دوخناك دوختنا خلينا نعرضك يا قدام عرضنا لا اسمعوا لا لا ايه هدنا بيننا جميع والله ما تلزم معك هدنا والله التزم ان شاء الله والله ان التزم ان شاء الله لا لا والله التزم اي والله انت امر بس ابو حشو وش تبغى بس وش تبغى انا انت ومدير اعمالك وش تبغى انا منك السلام اي والله حصلت حصلت السلام راح يا ولد عطر قهوه راح ليش راح عطر قهوه عين الدوج هذه وش يا حبيبي يا ابن اخي يا زير يا زير انتبهوا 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 من اللعب وانتبهوا من لا تلعب في قدوع الرجيل ولد انت الحمر هذا دخلني الباب عن الباب شوفه امك اللي سوتها وحتى لو امك اللي سوتها تلعب في قدوع الرجيل عادي انا باكل من قدوع امي قدوع امك ليه رحت عند امك انا بحر بحر عيب مالي دخلي بحر عيب هذا عمك المشهور القوي صح سيد هذا الكبير المشيخ ها اكل المحزن انا ولد ابوه الساف علم بحر الملد بخلي يصير مادة مثل بس. انت اساسا انت اساسا ولد من اي خلافتك اللي كنت الله يصلحكم